السلام عليكم مشاهدي الكرام، كي دوزتو نهاركم مزيان؟ اليوم غادي نوريكم واحد العشبه. هذه عشبه سميتها بوغوز. هاد بوغوز هذا كنستعملو للتقشير ديال الوجه. دابا مع حجر الصحي دابا ما كنخرجوش بزاف، ما كنخرجوش نهائيا، نديروه مده ديال سيمانه. غادي نوريكم الطريقه دابا كيفاش. خذوا داك اللي طري، راه حيت كاين هذاك اللي هو كبير شويه، داير بحال الاداد، تيكون شويه ما فيش الحليب. هاد الطري تيكون فيه الحليب. غنوريكم الطريقه، ما غاديش تقشروه كامل، تقشروا هذا الرويز ديالو الجلد اللي غادي نديرو نهار. غادي نقشروا ليه هاد الرويز هادو. تشوفوا الطريقه كيفاش غادي ديروا. سولاتني واحد السيده كنت قلتها ليها وقالت لي ما عرفتش كيفاش غادي ندير ليه بحال هكذا. هي راه غتشوف هذا الفيديو هذا اللي غنديرو، راه غتشوف كيفاش الطريقه ديالها. زوين هذا ملي كتقشري به الوجه كيولي وجه بلاق. وممكن ديري ديك الساعه ليكرون ديالك من بعد الا كنتي كتخرجي. لا ما كنتيش تخرجي بلا ما ديري لا ليكرون لا والو، ديري شي حاجه اللي كترطب الوجه. شرنا هذا الرويز ديالو، غادي نشدو واحد الحكاكه، غادي نشدوها وغادي نحكو واحد شويه اللي غادي نحكو مزيان، وغادي نحكوه في ديك الرقيقه باش يخرج لينا هذاك الشيء رقيق. وكنحتاجو معلقه ديال دانون. الا ما عندكش دانون دير في بلاصتو الحليب، ممكن تعوضيه بالحليب ماشي مشكل. ايوا دابا ملي حكينا داكشي غادي نهزو معلقه ديال دانون، نديرو غير نص ديالها ماشي معلقه كامله. ياك غادي نبداو نخلطوها هكا حتى تيدير داك. دابا حنا خلطناه مزيان وغادي نخليوه واحد مده ديال ساعه وحتى يطلق ديك الماده ديالو، ونطبقوه على وجوهنا. غنديروه ماسك مده ديال ساعه حتى ينشف لينا وجوهنا مزيان، وغادي نبداو نحيدوه بيدينا، ما غنغسلوه ما هو. دابا حنا غادي نطبقوه دابا على الوجه. دابا هاد الحب هذا دابا اللي نايض هنايا هذا شريتو ليها. دابا هاد البنت عندي انايا شريتو ليها على حسابي هاد الحب هذا. ومن بعد غادي نوريكم ما غاديش يبقى ليها. بداو مده ديال سيمانه ما غاديش يبقى ليها بحال الطريقه هذه. ونحاولوا تحت العينين ما نقيسوش حتى يحرق واحد شويه، كيما تخافوش منه اللي كان تيحرق. الحب هذا واخا ديري بومادات واخا ديري هادي ما كيحيدش. هاد العشبه هادي كتحيدو بالمره، ما كيبقاش يرجع. هذا كيشوطو، وملي كيشوطو في الاول القشره ديالها كيحيدها لي بحال الطريقه هذه. حاولوا ما غاديش نديرو تحت العينين حيت كيحرق واحد شويه. ونخلي واحد المده ديال ساعه حتى تينشف، وغادي نبداو نمسحو